الضوء على النازله اللي كتشهد المدينه المتمثله اساسا في خلق اعتصام مفتوح مع المبيت المقر البهوي البشويه. فجات هذه المناسبه لتسلط الضوء على الزوايا المظلمه في هذه النازله، والساده المستشارين والممثلين ديالهم فهما رهن الاشاره ديال الساده الصحفيين لتقديم يعني الشروحات الكافيه والضافيه على هذه الواقعه اللي كتشهدها مدينه خريب. فاللي بغى الكلمه نعطيه الكلمه. الساده الصحفيين بغيتوا مقدمه ممثلي الصحافه الوطنيه وكذلك ممثلي الصحافه الالكترونيه، ويمكن لنا إذا نشهد على أيديكم ونشكركم على تلبية الدعوة. كما نحيي عاليا عموم المواطنين كذلك المجتمع المدني الأحزاب السياسية والنقابية والجمعوية. بادئ بدء لابد أننا نحطوا السياق على أساس نحطوا واحد الأرضية اللي على ضوءها أننا نخليو السادة المراسلين يعطيو مجموعة الأسئلة باش يستفزوا النقاش باش أننا نحطوا الإخوان في الصورة. الاعتصام ديال السادة المستشارين الجماعيين هو كيجي نتيجة ديال واحد العلاقة اللي غير مرضية ما بين المجلس البلدي، السلطة المحلية وكذلك السلطة الإقليمية، من عدم مواكبة العمل ديال الجلسات العامة، وكذلك عدم مواكبة اللجان الوظيفية اللي كتشتغل في المجلس البلدي، كذلك تصور مخالف التصور المجلس البلدي في تدبير الشأن المحلي. والنقطة التي أفاضت الكأس هو عدم توفير الأمان والطمأنينة داخل الجلسات العامة. وهذا الشيء كان يوم الجمعة اللي على إثره الإخوان خاضوا واحد الوقفة احتجاجية وداروا واحد البيان اللي راه توزع على مختلف المنابر الإعلامية على أساس غادي يكون اعتصام يوم الاثنين اللي فات. هذا هو السياق فاش جا الاعتصام ديال الإخوان لحدود الساعة. ما لقيناش أذان صاغية، ما لقيناش لقاءات جادة مع مسؤولين سواء المسؤول الإقليمي أو المسؤول المحلي، ما كاينش لقاءات مسؤولة. إذا الإخوان راه دخلوا في الاعتصام صاغوا واحد البيان راه غادي نوزعوا لكم في آخر الحصة، وتفضلوا السادة المراسلين السادة الصحفيين لطرح الأسئلة ونجاوبوا. دابا الباب مفتوح للساده رجال الصحافه. تفضل الاستاذ الزوار ذكر بالمنبر باش يكون تعاون منهجيه. نديروا واحد المنهجيه واش تجمعوا الاسئله. السي الحاج لم يقتصر المجهودات ديال المستشارين احداث الملف، لانه دوا على الملف ديال الزيتون الناس اللي كانت كتعتصر في البشويه ودخلوا الاخوان وخاضوا ديكريتير علاش غتعتمد الناس بداو الاحداث ديال البيوت، حيت ربما هي كانت هي الحدث ديال الولايه اللي انتخب فيها المجلس. اولا المشاريع اللي كندويو على اشنو درنا ولا اشنو، هذا رئيس المجلس البلدي هو اللي مطالب باعطاء الحصيله، والناخبين غيجيو في الوقت اللي غيتحاسبوا مع هذا المستشارين. اللي دار شي حاجه مزيانه صناديق الاقتراع غتبين لي، اللي دار شي حاجه خايبه صناديق الاقتراع، اللي اخل بالالتزامات ديال التعاقديه اللي كانت في الحمله الانتخابيه الناس اللي غتحاسب معها. اذا هذا اعتقد صفحه طويله. بالنسبه للحبل الوي، حنا في اعتقادنا الشخصي كاملين هذا الساده المستشار دائما وهذا ايمانا منا كنامنوا به الى حدود اليوم. حنا في المعتصم نؤمن بان مؤسسات العامل ومؤسسات المجلس البلدي كمؤسستين
لابد أنهم يكونوا متناغمين، لابد أنهم يكونوا متكاملين، لابد أنهم يكونوا متفاهمين. من أجل ماذا؟ من أجل مصلحة المدينة. لأن في تنافر هذه المؤسستين ضياع مصالح ديال السكان. لأن كنعرفوا الميثاق، كنعرفوا القوانين، المنظمة العمل الجماعي، سلطة الوصاية، كنعرفوا اختصاصات المجلس، اختصاصات العمل. الإشكال اللي واقع، وهذا الشيء راه ماشي وليد اليوم، راه هاد الأشخاص داروا وقفة احتجاجية 2 المرات العام الإقليمي السابق، داروا وقفة احتجاجية لهذا العمل في اجتماع أمام الباب ديال العمل، درنا وقفة احتجاجية ملي غيجي ملك البلاد حدا فاش غيمشي حدا الروضة. لأن التعنت ديال صبري هو أن الاستقبال جميع المنتخبين اللي عندهم كيعيط على ناس ما عندهمش مسؤوليات. حنا دقينا ناقوس الخطر منذ مدة، المحاضر موجودة إخوان، محاضر الدورات موجودة، جميع نقاط النظام اللي خارج عن جدول الأعمال نناقش علاقة المجلس بالسلطة، لأنها خصها تكون علاقة تكاملية. ما يمكنش تحكم فينا وما يمكنش نتحكموا فيك. كاينه مقاربة تشاركية لإنجاز مشاريع معينة. متى وصل السير الزهور؟ حنا ديما كنقولوا المشاريع اتفاقية الشراكة دارت على المدخل ديال المدينة من فترة الفقيه الصالح والقاعة المغطاة ديال الأمان والمساهمة المكتب الشرف في السي بي ديال الممرات. هادشي دار في 2010. الإخوان خرجوا لنا هادشي الحزب موجود، خرجوا لنا اتفاقية الشراكة. هي أنا جبتها متعمد. آخر اتفاقية الشراكة ديال التأهيل الحضاري، جميع المشاريع الكبرى، ولا سمحوا لي الإخوان لما طولتش عليهم ولا نصرف فيها كل شيء الأموال تضخ في ميزانية المجلس الإقليمي. للآمر بالصرف هو العامل، الآمر بالصرف هو العامل، الميتر دوفراج في لابيل دوفر وفي الصفقات هو العامل. إذا ملي كيعود عندي أنا مشاريع تهيئة مدخل المدينة من جهة الدار البيضاء، تهيئة مدخل المدينة من جهة فقيه الصالح، دراسة تهيئة محمد السادس، شارع محمد السادس، شارع 2 مارس، ماء العينين، عبد الرحيم بوعبيد، ممرات السكك الحديدية، إنجاز محطة طرقية، السوق الأسبوعي، المقبرة، تهيئة فضاء لتثبيت المجائلين، تهيئة حديقة الفردوس، تهيئة بن عمير، إنجاز قاع المحطات، تأهيل المسبح. هادو الشركاء هما وزارة الداخلية ومجموعة مكتب الشرف في صفاق، السكك الحديدية والجهة والمجلس الإقليمي والجامعة الحضرية، كذلك النقل الحضري. هادو كل شيء كاين التزامات الجامعة غادي تصاوب شي حاجة راسها بحال السوق والروضة، كاين بحال التأهيل ديال المسبح، كاين الأموال ديال الوسيطي كامل تضخ في ميزانية المجلس للأمن والصرف والعمل. إذا فين شكون اللي معطل المصالح؟ شكون اللي معطل المشاريع؟ العام هو الآمر بالصرف، هو المتر دوفراج. لأن قانون الصفقات واضح. أنا ما يمكنش نحضر في الشريان ديال الطوبيسات باعتباري ماشي المتر دوفراج. يقدر يستدعي العامل كهيئة استشارية للاستئناس فقط. إذا هو إلى جانب أعضاء اللجنة اللي من حقه يرفض الصفقة ولا يعطيها ولا. إذا هذا إشكال كبير، لأن هذه العلاقة هنا لوسيبي قال لك أنا ما نعطيش للمجالس. هنا العامل اختار الطريق ديال ما يكون الشريك، يكون هو بدو فلوس ديال لوسيبي اللي كنعتبروه شريك في تنمية المدينة إلى جانب المجلس البلدي. العامل أصبح هو الحاجز. كنتي زوين نعطيك، ما كنتيش زوين شويه. إذا زادت المشاكل طورت. آخر موقع هو أن كاين مشكل في مرشد جروب. مرشد جروب ننادي منذ 2009 بأنه تعطى بوليسي وخزني ودار المداومة في المرشد، لأن موظف ملي كيدوي مع خضار الناس كتخرج السلعة بزاف، الكوارلو خرجوا الصحة، وكنعرفوا في دولات اللي كيدوروا في هذا العمل كيخص الصحة، والموظف ملي كيوقع عليه مشكل كيعود في المحكمة كأن 2 مضاربين. شي دوينة عليه. الحرس البلدي
قال لك اودي كاينه دوريه ما يمكنش يدخلوا المرافق، وهو في معلومه ما يتعطاش غير لك تما، والناس كتجي وكتعيد المهندس، وكاين اللي كيعير الرئيس، وكاين اللي كيعير الاعضاء، وكاين اللي كيعير المنظمين. هذا الشيء ماشي وليد اليوم، هذا نقاش دائما نطالب به وكنودوا ان ديك شعره معاويه ما تحيدش، ايمانا بان دوك جوج مؤسسات خصهم يتناغموا. متى وصل السي الزوبه نهار الجمعه ما بقيناش كنتصنتوا، مثال واضح ماشي توفر لي الامن وعلى الهدوء، الا ما توفرش يحتم على الباشا او القائد ممثل السلطه الاداريه اللي مريح انه يخلي القاعه وطلب لنا طلب من الرئيس السيد ممثل السلطه ما دار حتى حاجه، ساعتين باش يرد علينا في التليفون ما كاينش. السيد معذور قال كان جديد. الطامه الكبرى هو ان اجلنا هذا الشيء كامل، خصنا البيان وكيف راح ولا شيء حتى الاثنين. ملي كنجيو للمعتصم السيد الباشا كيقول لك ما في راسنا حتى حاجه، السيد الشيف ديال جي كيقول لك ما في راسنا حتى حاجه، السيد العامل كيقول لك ما في راسنا حتى حاجه. اذا مصالح السكان كتضيع. شكون اللي خد القرار؟ حنا الاشكال عندنا في السولار. شكون اللي خد القرار ان الوداد تلعب عندنا في فريق؟ شكون اللي غيعوض الناس الضحايا اللي وقعت لهم الا ما دويناش حنا؟ هذوك 30 طوموبيل اللي تهرست وما تعتقلش ولا واحد، شكون اللي غيدوي الا ما دويناش حنا؟ الا ما دويناش في الفاتوره ديال الماء اللي غلات، والعامل هو رئيس اللجنه ديال التتبع. قلنا لهم الاخوان السيد العامل اعلن على اللجنه وجمع اللجنه وتبعوا لنا العمليه، لان اتفاقيه الشراكه كتقول ودي الربط الاولي المعامل الفاكتور ديالو خصو يتصادق في المجلس، خص العامل يعلن يجمع اللجنه. وكلاء سوق الجمله دابا بقاو جوج، بقات الوفاه 3 سنين دابا وهي حابسه. العامل هو رئيس اللجنه، كتجينا وثيقه من عند المندوب السامي باش تكون مت واحد المستشار نافذ في المدينه باش تكون مع الناس ديال رجال المقاومه. حنا كنرفضوا كمجلس، انا كنمثل هذه اللجنه، نرفض ان ماشي مقاومه وتمثل. دابا 3 سنين وهما يماطلون في هذا الملف، خاصه تمثل الموت فلان. زيد على التدبير اليومي اللي عدم الحياد اللي فيه ان وهذا الشيء كتعيشوا المجتمع المدني وضحينا. كاينين الناس يؤسسون اطارات في الخيام وفي الخزين، وكاينين جمعيات وازنه في المدينه كتبغي دير نشاط تربوي ترفيهي ثقافي كيمنع السيد الباشا. خاص يدخل لك واحد السيد عاده تجي. اذا شكون اللي كيدير الحمله الانتخابيه؟ واش اللي داخل الجهاز وعنده القدره انه يتواصل مع المواطنين، ولا اللي خارج الجهاز وباغي يبني سوق نموذجي؟ الناس ما كتمثل حتى في المؤسسه وباغا تبني سوق نموذجي. اذا شكون اللي كيدير الحمله؟ حنا مرحبا باي مكان في المجلس في الوقت ديال الحمله، كل شيء غير الحمله، وحنا مطالبين اننا نعطيو الحصيله مع الناخبين، والناخبين مطالبين بانهم يحاسبونا، ولكن لا نريد لاحد انه يحاسبنا في بلاصه الناخبين، ولا نريد اي احد انه يفصل الجلابه كما بغا. حنا كندويو على مشاريع كبرى، امر الصرف هو العمل، السيد العامل. حنا طالبنا في البيان ان تجي لجنه باش تتبع هذا الملف. السيد العامل طلبنا منه لقاء باش نجلسوا معاه يفسر لينا ماشي حبا في ايمانا منا باننا ما بغيناش نصطادم. اذا فسروا لنا اذا كان الاكراه في العمليه ديال الجيل، اكراه في الخزينه الاقليمي، الاكراه في المساطير، الاكراه في وزاره الداخليه، الاكراه في الوصيبي، هادشي غنعرفوه ونوضحوه للناس. حنا اصبحنا غرباء امام اسئله المواطنين. كتريح في مأتم او في واحد الجمع كيسولك واحد على دار القصر في شارع بن عميري بتغدى الجزر، كتقول ما عرفت. اترضون الممثلين ديال السكان انهم يجاوبوا بما عرفت، ولا يجاوبوا ما عرفتش، ولا يجاوبوا. اذا هاد الصفه حنا ما رضيناهاش لنفوسنا واثرنا، وهذا راه سؤال يقدر يكون في اي لحظه غادي ندويو غادي نقولوا علاش دار. حنا دابا لان
الكاس عمرها وباقي شعرة معاوية نحافظ عليه. شكرا. اذا الاحداث ديال البيوت في 2011 شهر 3 15/3/2011 يعني هاد الناس هاد الاعضاء هما اللي ساهموا في الحد من نزيف ديال التظاهرات اللي كانت وديال الاحداث المؤلمه. وربما راه كاين اللي منكم كان حاضر وكان شاهد، وكان السيد العامل انذاك السيد العامل البصري الصبري عفوا كان كيهاتفنا بالهاتف وحنا وسط المعركه. اذا حنا ناس ديال المصلحه العامه، ناس ما نبغيوش مدينه قريبه توقع في واحد المشكل اللي تبقى يعني تحسب لها تاريخ اسود. كذلك في هذا الموقع في هذه البنايه اللي حنا واقفين فيها الان السيد عامل الاقليم هذيك الساعه صبري كيعيط كيقول بدي سيروا راه البشويه راه فيها مشاكل وفيها وكنجيو، ولكن لحسن الحظ كنصيبوا الاذان الصاغيه، كنصيبوا السيد العامل اللي كيتجاوب وكنصيبوا السيد الباشا اللي كيتجاوب. وفي هذه البنايه درنا عده لقاءات مع السيد الباشا مع الناس المعتصمين ودوزنا الامور بسلام والحمد لله. اذا عندنا غيره على المدينه، ما نجيوش ونغتنموا الفرصه ونقولوا غنديروا حمله سياسيه. فهذا لا يليق بنا كمستشارين ولا نقبلوه، ولكن نعذروا الناس اللي كيديروها، ولكن الحقيقه هي هذه. فاحنا هذا الاعتصام اضطررنا اليه اضطرارا ودفعنا اليه دفعا باش نديروه، واما نحن في الاصل نحن ضد هذه الامور كلها، ضد العراقيل ديال هذا الشيء كله، ولكن للاسف يعني دفعنا اليه دفعا. وشكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. حنا مستعدين في سبيل المصلحه ديال هذه المدينه، في سبيل ارجاع الهيبه للمؤسسه الدستوريه اللي ننتمي لها، اننا ناخذ كافه اشكال النضال. هذا الشيء راه مسطر في البيان، واقصى ما يمكن ندير الافكار والرؤى متقاربه، وغياب الحسابات السياسيه الضيقه كتخلينا نخرجوا قرار في دقيقتين او ثلاثه. اذا من بين خطوات النضال نحن كما قال الحاج اللي كتوضع يعني المساهمات ديالها في الصندوق ديال المجلس الاقليمي، كيولي الامر بالصرف هو العامل. علاش؟ لان هذه كتدخل كلها في التاهيل الحضاري. معروف ان التاهيل الحضاري ان الامر بالصرف فيه هو العامل. كتولي هذه 30 مشروع كامله راهنه كما بين الاستاذ، راهنه بيد الامر بالصرف اللي هو العامل. من ما كتحركش هذه المشاريع طبيعي ان المسؤول الاول عليها هو المستشار، فهو تيتساءل علاش ما جاش. هذا شأن ممكن السؤال يتطرح للسيد الرئيس علاش ما جاش. المهم السيد الرئيس زارنا في المعتصم، جلس معنا، دخل بمساعي حميده. ما كما كيقولوا بالدارجه ما جابش على التيسير، لان التعنت ديال السيد العامل. حنا طلبنا لقاء، قلنا ودي نريحوا مع السيد العامل في الجامعه. السيد العامل امتنع، هذا هو اللي كاين. السيد الرئيس اتصل بالعامل، مشى عندو ما مشاش، ما يجي الاعتصام ما يجيش. اعتقد الموقف الرسمي واش الرئاسه مع المعتصم ولا ما معاش، هذا السؤال كيبقى للسيد الرئيس. الرفع ديال الجلسه السيد الرئيس ما رفعش الجلسه مديرته. واش موقع معكم في لا ما بقاش. رئيس يمثل المؤسسه